أنا اسمي براءة وعمري 8 سنين، وجايين نحن من كفر بطنة وما عاد عنا بيت، مشان هيك اجينا لهون وعم نبرد هون وما عنا حرامات، وبدنا صوابي حتى نتدفى وما عنا شي. وهنيك بيتنا أحلى كبير وفي صالون وغرف، أما هون قاعدين بخيمة، إذا نزلت مطر دغري يعني بتنقط علينا وتصير تدلف علينا. كنا نروح وأنا ورفقاتي نتعلم وندرس، وش اشتقت رفقاتي، وكنا هنيك نلعب مع سوا. هون ما عاد شفناهن، ويا ريتني أعرف وين هلأ هنن ونروح نشوفهم. بتمنى نرجع على بلدنا وما عاد بدنا شي.